يعطيكن العافية. أهل المجادل امبارح كانوا عندي على ال live، طلعت وحدة تونسية معي قالت لي انتو ما عندكم بلدية؟ قلت لها بلا، نحن اللي عندنا بلدية. قالت لي ليه ما بيعملوا لك شاليه؟ قلت لها أنا شو شاليه حبيبتي؟ ها؟ الشاليه مسبح، ما بيعملوا لك منتزه، مطعم بقلب المنتزه، يعني تعملي shopping. لكن شو قاعدة بهيدا الأوضة؟ طلعي طالبي بحقك. قلت لها أنا يا حبيبتي طلعي طالبي لي كيلو لحم، كيلو دجاج، كيلو فاهيتا، كيلو طاووق. بالوقت بقى آمني رئيس البلدية صار عن البحر، قريتها بتقومي قيامتك يا حسنة بق. قلت لها ودي اعدي بلا أكل. قالت لي ليه ما بتطالبي هيك بلديتكم؟ انت قوية اطلعي خانقهم. قلت لها لا، انا ما هلا فيش خانقهم، عم يجوا يا حبيبتي كل ما خانق حدا يا حبيبتي رجال بيجوا بيضربوا والله. قالت لي طيب ليكي تيجي لعنا على تونس؟ قلت لها ايدي بزنارك. قالت لي معك باسبور؟ قلت لها والله الصراحة في وحده بعثت لي حق باسبور بتبعتني على العراق، قلت لي هي بامن العام. قالت لي انا ببعث لك وبتجي لعنا على تونس. قلت لها برافو عليك، بس اوصل على تونس رئيس البلدية ببعث لي حق شاليه والنائب حق مسبح واهل المجادل بكبوا علي دولارات هونيك بد الرضايه عشان لحتى لا يخلصوا. قلت لها من الساده، قلت لها والله لفرجيهم الجوم بعز الظهر. ايه والله يا حرام قتلت حالها بتاخذني على تونس. لك ايه شوفي لك قاعدة شو قاعدة عم بعمل بالمجادل؟ لا عم بتطالب لي بالشاليه.